هو الميل والانحراف عن الحق، والزيغ والضلال، والملحد هو المائل عن الصواب. أيها السامعون، إن أهداف الملحدين هي إنكار وجود الله تعالى، ونفي ثوابه والعقاب، وبالجنة والنار، وبكل المعتقدات والعبادات التي بها ينال العبد رضاء ربه. عرفوا في الخطاب القرآن بالدهريين، ولعل هذا هو النوع الوحيد من صور الإلحاد المذكور في الخطاب القرآن. وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. كما رد القرآن اعتقادهم الباطلة: الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل، له مقاليد السماوات والأرض. يقول القرآن عن إنكار الإلحاد عن وجود الله تعالى: وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. يقول القرآن عن إنكار التنشئة بعد الموت: قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون. يقول القرآن في وصف حقيقة الملحدين: إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. رفض القرآن كل أفكارهم الباطلة كما قال: وما لهم بذلك من علم إنهم إلا يظنون. أيها السامعون، الإلحاد في رؤية الغريبة يعرض عما ليس تحت سيطرة الحواس. فالملحد كل سؤال لا تجيب عليه العين والحواس لا معنى. وإلحاد بنى يقينه على فرضيات شديدة، ومنها أن العلم قادر على الإباحة على التساؤلات، وقادر على تقديم الحقائق، وأن كل شيء يجب أن يخضع لقوانين الفيزياء والكيمياء والبيولوجيا. أما الروحانيات فيرى الإلحاد أنها متغايرات في كيمياء المخ. أيها السامعون، ويلات الإلحاد كثيرة من كل وجه فيها: حب الشهوات من غريزة جنسية ومال وعجب وغرور وكبرياء، أنه يريد أن يفرغ شهوته بدون ضوابط ولا حساب ولا عتاب. وهدم نظام الأسرة لأنه يعيش في تفكك وضياع، وهذا يؤدي إلى فساد المجتمع. ومن خصلة الملحد الانتقام وظماء النفسي والانتشار والكراهية والبغضاء بين أفراد المجتمع. أيها الإخوان، في هذا المجال تلزم مسؤوليات علينا: الاهتمام بترسيخ عقيدة توحيد الله تعالى، التصدي بكل قوة علمية لرد على جميع الشبهات التي يثيرها الذين ينكرون، وإنهاء الانفصال النقدي المتعمد بين الدين والدنيا، وتعميق الثقافة الدينية الرشيد. أرد الوعي على أراجيف الإلحاد، وأتاحت الفرصة للشاب أن يبدي كل ما عنده. ينبغي النظر إلى الشباب الحائر نظرة من يحمل أفكارا تورقهم كي نحفظ جيلنا الجديد من هذه الفتنة.